السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا واحد الموضوع غادي نتكلموا عليه. هو خاص بالأعشاب ولكن ماشي عشبة، هو مادة. هاد المادة هذه هي سميتها المينطول. المينطول أو لا الكريستال كما كيسموه عامة الناس اللي الحرفيين. هاد الكريستال هذا هو البلد يعني اللي كيستخرج فيه هذا المينطول هو اليابان. هو تقريبا 2000 سنة باش معروف عندهم تمايا. كتعرفوا هذا المينطول هو عبارة عن زيت طيار. كيتستخرج من النعناع الحار الذي ينبت في اليابان. هو يعتبر من الكحول لأن فيه إضافات ومركبات. كما ذكرت لكم أن اليابان تستخرج تقريبا في العام 3000 طن في السنة. فبقاو معنا ان شاء الله غادي نوريكم هذا المينطول كيفاش داير اولا هذا الكريستال اللي كيتسمى. يعني عنده بزاف ديال العلاجات وعنده بزاف ديال الطريقات ديال الاستعمال. انا غادي نوري لكم باش تستافدوا نتوما وتستعملوه حتى في عندكم ان شاء الله. المهم هذا هو الكريستال كما كتشوفوا معنا. هذا هو النوع ديال المينطول. هذا هو المينطول اللي ذكرت لكم دابا. انا غادي نشرح لكم اش كانوا كيديروا به هذوك الناس اللي هما اليابانيين. هذوك اليابان كانوا كيستعملوه يعني في معجون الاسنان. وكانوا كيستعملوه ايضا في الغسول ديال الفم كما كنسموه حنا البامبوش. وكانوا كيديروه حتى في العلكه اللي كاينه دابا نيت اللي هي المسكه، وكيديروه في الحلوى وكيديروه في صناعه العطور. ومزيان كيديروا به حتى الكريم، يعني دوك مسكنين الالام والتخفيف يعني في الحالات ديال الالام اللي كتكون في الركبه واللي كتكون في الظهر وكتكون في الراس. يعني وهاد المسائل ديال الاوجاع ديال الراس، يعني كلشي هادو كانوا كيستعملوهم. وكيصلح ايضا الالتواءات ديال المفاصل، ومزيان حتى للشقيقه، مزيان للحساسيه، ومزيان القصبات الهوائيه، ومزيان ايضا اللي عنده السعال، يعني المسائل ديال القصبات الهوائيه اللي هما ديال الحنجره. هاد المسائل هادو كلهم كيليق لهم هذا المينطول هذا. هذا المينطول هذا الشكل ديالو هو هذا كما كتلاحظوا. هو عباره عن عطر يعني في بحال النعناع الرائحه ديالو، يعني عطر طيار ليسونسيال. هكا هو الشكل ديالو. يعني كيتستعمل في بزاف ديال الامور. حنا غادي نذكروا بعض الخلطات اللي كنديروهم. ممكن تشد واحد يعني القليل من هذا، يعني بحال هكا ديروا في تقريبا في واحد 30 ميل يعني ديال الزيت ديال الكافور. ويستعمل الانسان يعني دهن يعني للرجل مثلا ديال الركبه، الشقيقه، الالم ديال الراس، يعني الالم ديال الظهر، يعني يديروا في الاسفل ديال الرجل. يعني هاد المسائل كلهم اللي ذكرت انه تيعالجهم. يعني راه مفيد هذا الكريستال هذا اللي هذا المينطول اللي هو النعناع. الا جاب الله هذا الكريستال درتوه في الماء وشميتوه، يعني واحد الاناء ودرتو فيه واحد شويه ودرتو فيه الماء سخون مزيان، وشديتو واحد الزيف ودرتوه من فوق ديال الراس ديالكم وغطيتوه مع الباني وبديتو كتشموه مزيان للحساسيه ومزيان للضيقه. يعني اللي كيشمو كيسرح ليه النيوف ديالو، ومزيان حتى لا ميغرين كيسموها الشقيقه ولا الالم ديال الراس ولا المهم كما كيتسمى. كينقي لنا القصبات الهوائيه ديال التنفس. هذا الكريستال الا جاب الله خليناه بحال هكا كتمشي الرائحه ديالو وما غيبقى عندنا حتى شي حاجه فيه، لانه تيذوب هو ماده طياره. لان ضروري خصو يبقى في هذا الاناء ولا في هذا البلاستيكه بحال هكا، ويتغلق باحكام هكا باش غادي تحافظ عليه في الدرجه ديالو يعني العاديه. انا غادي نشرح لكم دابا الطريقه ديال الصنع ديال هذا السيروم اللي كنصايبو حنا في التعاونيه. غادي تاخذ واحد كيلو ديال العسل. العسل يكون عادي، يعني ماشي بالضبط انه يكون حر او لا يساوي 400 درهم ولا 500 درهم. يكفي انك تستعمل غير العسل ديال الليمون وديرو فوق الحراره واحد شويه حتى يسخن، تحس به انه دفى، وتاخذ واحد الملعقه ديال المينطول اللي هو الكريستال وديرها فيه
وتبقى تحرك مزيان حتى يطلق. وغادي تشد واحد 5 د القطرات ديال الكاليبتوس اللي هو الروح ديال الكاليبتوس ليسونسيال، و5 د القطرات ديال الفليو ديال الكاليبتوس، وتخلط مزيان. وغادي تشد واحد العصير ديال الزنجبيل، عصير الزنجبيل ساهل، راه كتشد الزنجبيل الاخضر وكتحكو وتعطينا الماء ديالو. هذاك الماء ديالو كتضيف واحد الكاس كبير لهذاك العسل، كتخلط مزيان حتى كيولي لنا السيرو على هذا الشكل هكا كما كتلاحظوا معنا. السيرو ديال الحساسيه، ديال الضيقه، ديال الجهاز التنفسي، ديال الرئه، ديال جميع المشاكل اللي كتعاني منها. نتمنى تكونوا استفدتوا معنا. الى عجبكم الفيديو شاركوا مع الناس اصدقاء ديالكم، راه كاين الناس اللي محتاجين هذا الفيديو هذا باش يعرفوا هذا الكريستال اش كيديروا به الناس ولا اش كيليق. ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.